Décalée هنا la came هادي تاعنا، هذا ال 1 4 VTI 90 chevaux. شوف هنا كاين décalée، décalée بزاف. دوك غادي تكسيري لي هادي من تحت. صح، تحت ساهل نكالوها هنا، من بعد تحت ساهل. هنا مكاليا وندير لها zigoto تحت. هادي طحنا هذا. طلع مع الفوق. هذا ملي دار لها révision moteur. شوف décalé له، هذا هرب له، هذا الله اعلم ما خرجش كاع، حنا ما خرجش كاع في هادو les boulons. الا قلع ركب هربت له وصاي علم هنا. même هادو راه قلبهم، هادو les palets راه قلبهم. ال un ما يجيش هنا، يبدا من يبدا ال un في بلاصة ال un راه داير quatre، وفي بلاصة ال deux راه داير trois، بلاصة deux داير trois. ها côté chaîne، شوف هذا علم هنا وعلم هنا وعلم هنا وعلم هنا وركب وهنا. هذه غلطة. صح هنا كاع normal، بصح كيما هنا كيضرب بال ciseau، هنا كيضرب بال ciseau تضرب l'arbre à cames غادي تولي تخرط. هي لا هي كيما ال calage تاعها راه باين، soit تقلع حبة بوجية تاع الوسط هذه trois وال quatre، ولا كاين zigoto volant moteur. ال volant moteur كاين zigoto، وهنا كاين l'outil spécial كالو بيه ولا pied coulisse ما تهمش. هذه la came الحدبه، الحدبه ال rond تجي من تحت. ها وال carré هذه تجي carré، هذه carré. سنة طلع. ورا المدير. ها راه مني هذه من هذه راه مديكاليه بزاف، هذه بها باش تكسيري لها كاع مغمومه. L'admission راه كاين décalage بين l'admission échappement. وهذا ال injecteur، وراه ال injecteur اللي لقيناه حق خاربين فيه. ايوا شو داير له injecteur، داير له كولا ودامينه. تسمى تبغي تبدل injecteur يجيب لك فيشه. ال circlips هذا ماشي راكب. ال circlips ثاني ما راهش راكب، injecteur اصلا ماش راكب. هذا راكب normal، هذا ما راهش راكب، هذا كاع راه طاير. هذا حرزه يطيح، شدها. Les bobines تاني رايحين دايبين كاع، بوبين كاع دايبين، الشطاطو دايبين، الزيت. وراه cache تاعه cache قديم هذا، شو cache قديم كي صار. هذه l'auto كانت مشوفيه، هذه حمات لهم، حمات لهم. هذا normalement اللي خدمنا كي يشوف ال cache كيما هاك ما ترجعهاش خويا. هذا قال خويا روح شري لي cache دبر راسك، ترجعهاش غدير له كارثة. تسمى ما ضيعت له وقته وعيفت له l'auto. هكا l'auto يعيفها، même الخدمة هكا تجي باسله ما عندهاش. قال خويا هاك خويا ديها، كي يكون عندك روح ركب ال cache، ما فيها والو. وما تخدمناش هاد الخدمة كيما هذا ال boulon هذا يا خوتي، تصدقوني بالله كي قلعنا ال cache ال boulon هذا بيه بال morceau اللي كان فيه هنا لقيناه في ال culasse. صادر الزيت كان هو ديك بوجيه ها كي كان، ها هذا كيما راه كان قاعد، هذا تشوف فيه كيما راه كان قاعد في ال culasse هنا، قاعد هنا، هاي بلاصة هنا بلاصة. دركا نركبوا له ال cache جديد، cache جديد نقاه c'est bon. هذا جابه جديد تاع la cache شباب بزاف. هذا هو cache خويا، ها ال cache الشباب كي يجي جاي، ال cache كي يكون شباب ها كي يجي داير. بيه بال joint تاعه جديد، ما يخسر لا joint لا والو. même ال joint هذا راه جديد طري، ها جوانات كاع طريين. شوف كي يجي جاي هنا، هذا يهود، هذا هو اللي شد ال cache. ال joint تاعه كاع شباب، cache كاع شباب، ها même ال face تاعه شباب منه. تو نركب ال porte-filtre air، كان عندها مهرس، هو كان عندها هذيك ما كاينش، كان داير لها vis par كان بيرسينا هنا. معليش هذا داير لها اول فيكسيناه normal، ما عليه والو. و les capteurs هادو راهم يبانو شابين تاني، انا طالعين لي بالسكانير هادو c'est bon. ايوا ركب له cache هذا جديد. ايه حقا واه نكالو la chaîne راهي مديكاليا، دوك نكالوها. شفت لي المفتاح؟ اي السلام عليكم.